وكان الذي يتولى كبر تعذيبه أمية بن خلف وزبانيته. لقد كانوا يلهبون ظهره بالسياط فيقول أحد أحد، ويطبقون على صدره الصخور فينادي أحد أحد، ويشتدون عليه في النكال فيهتف أحد أحد. كانوا يحملونه على ذكر اللات والعزى فيذكر الله ورسوله، ويقولون له قل كما نقول فيجيبهم إن لساني لا يحسنه، فيلجون في إيذائه ويمعنون في تعذيبه. وكان الطاغية الجبار أمية بن خلف إذا مل من تعذيبه طوق عنقه بحبل غليظ وأسلمه إلى السفهاء والولدان، وأمرهم أن يطوفوا به في شعاب مكة وأن يجروه في أباطحها. فكان بلال رضوان الله عليه يستعذب العذاب في سبيل الله ورسوله، ويردد على الدوام نشيده العلوي أحد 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 أحد، فلا يمل من ترداده ولا يشبع من إنشاده. وقد عرض أبو بكر الصديق رضوان الله عليه على أمية بن خلف أن يشتريه منه، فأغلى به الثمن وهو يظن أن أبا بكر لا يأخذه، فاشتراه منه ب9 أواق من الذهب. فقال له أمية بعد أن تمت الصفقة: لو أبيت أخذه إلا بأوقية لبعته. فقال له الصديق: لو أبيت بيعه إلا ب100 لاشتريته. ولما أخبر الصديق الرسول صلوات الله وسلامه عليه باشترائه بلالا وإنقاذه من أيدي معذبيه، قال له النبي عليه الصلاة والسلام: الشركة يا أبا بكر، أي شاركني فيه. فقال له الصديق رضوان الله عليه: لقد أعتقته يا رسول الله.